تصدق لو قلتلك إن فيه مادة أغلى من الذهب والناس بتموت بعض عشانها وهي موجودة تحت رجلك طول الوقت؟ لا، مش البترول ولا الألماظ، أنا بكلمك عن الرمل. أيوة، الرمل اللي بنلعب بيه على الشط. أهلا بيك في قناة عبر التاريخ. العالم دلوقتي فيه مافيا متخصصة بس في سرقة الرمل، لدرجة إن في جزر كاملة في إندونيسيا اختفت من الخريطة. تعالوا أعرفكم إزاي الرمل بقى الذهب الأبيض الجديد. ليه الرمل مهم؟ بص حواليك كده، البيت اللي انت قاعد فيه، الإزاز اللي في شباكك، الموبايل اللي في إيدك، حتى الأسفلت اللي بتمشي عليه، كل ده أصله رمل. إحنا بنستهلك في السنة الواحدة أكتر من 50 مليار طن رمل. ده رقم يكفي إننا نبني سور حوالين كوكب الأرض كله كل سنة. والمشكلة إن الرمل مش بيخلص. الرمل النوع النظيف هو اللي بيخلص. ليه مش بناخد من الصحراء؟ هتقول لي يا عم إحنا عندنا صحراء قد كده، ما ناخد منها. هقول لك للأسف، رمل الصحراء ناعم زيادة عن اللزوم، ومش بينفع في البناء لأنه مش بيمسك في بعضه. عشان كده دول زي دبي، رغم إنها في وسط الصحراء، استوردت رمل بمليارات من أستراليا عشان تبني برج خليفة وجزر النخلة. متخيل؟ هنا بقى بتظهر المافيا. في دول كتير في عصابات مسلحة بتهجم على الشواطئ بالليل بمعدات تقيلة، ويسرقوا الرمل ويبيعوه في السوق السوداء لشركات المقاولات. في ناس اتقتلت وصحفيين اختفوا عشان حاولوا يحققوا في الموضوع ده. الموضوع ما بقاش مجرد تجارة، ده بقى بيزنس بمليارات الدولارات. في الآخر، إحنا بنستهلك الرمل أسرع بكتير من الوقت اللي الطبيعة محتاجاه عشان تصنعه. لو فضلنا كده، أحفادنا ممكن ما يشوفوش شواطئ تاني. تفتكروا العلم هيلاقي بديل للرمل، ولا هنصحى يوم نلاقي المدن الساحلية بقت ذكريات؟ لو عجبك الفيديو ده، اعمل لايك وقولي في الكومنتات، كنت تعرف إن الرمل غالي كده؟